تفضل. اخذت. هسه وضع الموصل شلون؟ يعني الجانب الايسر الحمد لله والله الوضع زين، بس مجرد خدمات والله قليله، خدمات ماكو مثل الماء والكهرباء. نتمنى من الحكومة العراقية ان توفر الماء والكهرباء، ولا بالنسبة للوضع الامني حيل زين. وضع الطفل شلون هسه؟ وين والله تروح؟ الاطفال ايه والله زين، ماكو شيء الحمد لله. زين؟ ايه زين. شو اسمك هذا البنات؟ من جنات. جنات؟ ايه. هسه من وين نروح؟ هسه قلت جماعة. جاي من البيت رايح على بيت قرايب. اشي ابا يعني شلون وضعك هسه يعني بعد من الوضع الاقتصادية، من الوضع والله الحمد الأمنية؟ لله، الحمد لله اشكر والله. بالنسبة نحن الموظفين موظفين من وين؟ ايه نطالب من الحكومة يعني توفر رواتب مع الموظفين. ايه اي والله بالنسبة للصحة والتربية ماكو. ايه فنتمنى انهم يوفرون رواتب مع الموظفين. وين بيت من بيتك من هنا؟ هنا بالفرع والله هذا. من هذا؟ ايه. وهسه وين تروح؟ والله على بيت قرايبنا بحي الوحدة. Okay. ايوه. يلا بس في امان الله. ئەمە دیارە یەکێک لە عایلەکانن کە ئەوان ئێستا دەیانهەوێت بچن بۆ جێگەیەک، وەکو خۆی ئاماژە پێ ماڵەکەی لەم نزیکانەوەی و ئێستا دەیانهەوێت سەفەر بکەن لێرە و بڕۆن لێرە. هلا شلونك؟ شو اسمك انت؟ منو؟ عبد الله. انت من مدرسة؟ مدرسة ابن رشد. من مدرسة وين؟ ابن رشد. وهذا وضع مصر شلون؟ والله زين. زين؟ انت شلونك؟ شو اسمك؟ عمر. عمر؟ عمر ايش قد عمر سنة انت؟ ها؟ 6. 6؟ 10. 6.